بالنسبة لي فائدة الصحة الجيدة تنقسم على فائدة على المستوى الشخصي وفائدة على المستوى الاجتماعي. الاستفادة الشخصية تكمن في انك انت تتبع نظام غذائي كويس وتحافظ على صحتك جسديا ونفسيا. عصيرة الصحة النفسية، شنو يخطر في بالكم متى ما نقول صحة نفسية؟ اكيد معظم مجتمعنا يشبح ان هذا الشيء عيب، ويقول على المريض نفسي مجنون وما يتعاملوش معاه كأنه مرض عادي وراح يخف. بالعكس، هم يكون السبب الأساسي في تفاقم حالة المريض. فالصحة النفسية هي العامل المؤثر الأول في صحة الإنسان. وفكرة إنك أنت تمشي لدكتور نفسي وتكشف عنده لا شيء عيب ولا حرام، ولا إنك أنت مريض بالنظر يشوفولك بها المجتمع، هذا الشيء هو اللي غلط وهذا الشيء هو اللي عيب. أما بالنسبة لفائدة الصحة الجيدة اجتماعيا، أنت ما أنت تكون فرد فعال في المجتمع بأسلوبك الصحي الكويس، هيك راح توعي المجتمع بضرورة الصحة الجيدة والحفاظ عليها، وهيك راح تعمل فائدة وراح تختفي معظم الظواهر السلبية زي الخمول والكسل. معظم الأهداف المهمة واللي ذكرتها الأمم المتحدة بخصوص هذا الهدف خفض عدد معدلات الوفيات والإصابات بسبب حوادث المرور، واللي معروف على بلادنا بعدد الوفيات العالية بسبب حوادث المرور. زيادة تمويل وتمكين قطاع الصحة في ليبيا وتوظيف القوة العاملة من الخريجين وتطويرهم وتدريبهم. الصحة حاجة مهمة، وصح احنا ما عندناش مؤسسات صحية كويسة، لكن هذا الشيء ما يمنعش انك انت تغير اسلوبك الصحي للأفضل. وقبل ما ننهي الفيديو، حاب نتكلم عن مبادرة بنك الدواء واللي تتبع لمشروع مولان الخيري، وهي مبادرة تسعى لتوفير الأدوية لجميع المحتاجين. وتقدروا تتواصلوا معنا عن طريق صفحتنا على الفيسبوك للمساعدة أو الاستفسار. التعليم هو أساس تطور المجتمعات والدول، وكل ما تحسنت جودة التعليم كل ما كانت في فرصة أحسن لتطور الدولة. وهذا الهدف يوفر فرصة للناس المحرومين من التعليم ويحسن من جودة التعليم. ومثال حي على التعليم السيء هو ليبيا. احنا عندنا هنا في ليبيا أول حاجة من أسوأ المواضيع في ليبيا المعلمين. عندنا المعلمين أحيانا يكون ما يعرفش يوصل فكرة، مرات يكون مش قادر، هو نفسه ما عندهاش الفكرة باش يقدر أصلا يوصلها. يبدأ الطلبة مش فاهمين منه وهو متخرج من تخصص ويعطي في تخصص تاني تماما ماليش أي علاقة بالتخصص. ومن غير الموضوع هذا في المناهج قديمة ومتغيرتش لها سنين، فأصبحت في منها مش مفيدة ومش منطقية للطلبة. فالطلبة كلهم بدو اللي يقرأ باش يحصل درجات بس وينجح، مش باش يستفيد. وفي حتى اللي أهمل قرايته ومعاش يندري حتى على القراية، يغيب وما يحضرش ويسيء ومش مهتم بالقراية يعني بصفة عامة. هذا من غير المدارس الخاصة اللي نجحوا في طلبتهم من غير قراية ومن غير أي اجتهاد، بمجرد أنهم يجوا يحضروا 2 ولا 3 في المدرسة وبعتالي ينجحون ويطلعوا الطلبة شبه يعني مراتهم فاضية من المدارس. يعني هيك احنا نطلعوا في أجيال مش متعلمة، يعني يدوبها مشوا للمدارس فقط. وطبعا الإهمال هذا كله يسبب أن حتى الطالب اللي عنده طموح وعنده أحلام ويبي يحققها وناجح ومجتهد ما يقدرش، لأن يعني لما تلقى كل حاجة حواليك صعب أنك تحقق طموحك. لما تلقى المعلمين مش كويسين، المناهج مش كويسة، الإنسان يفشل ومعاش يقدر أنه يصر يدير الحاجة اللي هو يبيها. من غير هيك في هلبة مشاكل تانية في التعليم احنا أهملناها لنا سنين ومش مهتمين لها، من غير زي مثلا أن ما فيش مقاعد والأبواب مكسرة، في هلبة مشاكل. تبي هذه المشاكل كلها تحتاج شخص مهتم بالحق أنه يحسن من الوضع وأنه ينهض بالتعليم. من أمثلة الحاجات اللي المفروض يهتموا بها هنا في ليبيا مثلا أن طلبة التقنية تقريبا 1500 طالب ما عندهمش كلية يقروا فيها، يعني الطالب باش يقدر يحضر محاضرات يمشي من مكان لمكان. وحاجة تانية المنظومات، المنظومة في الجامعة تعتبر أكثر من سيئة، هل طلبة ينظلموا بسببها. لذلك لو أنت طالب مفروض أنك تحاول بأنك تقوم بالتعليم باجتهادك في دراستك. لو أنت معلم وتعرف الطلبة يشكوا منك وتعرف أنك أنت مش قد المسؤولية، تحاول تحسن من نفسك، مش مشكلة، كلنا عندنا عيوب. لو أنت مدير أو مسؤول تحاول أنك تكون قد هذه المسؤولية اللي أنت عندك، لأنك أنت بين يديك أجيال حتقيم البلاد.